السلام عليكم إخواني أخواتي. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا درس جديد من دروس إليستراتور، وهذا الدرس يتعلق بالكالندريي، بحيث أننا دائما في آخر السنة تلاحظوا بأن جميع الشركات يستعدوا باش يديروا لي كالندريي بوغ لا بوبليسيتي دو لور سوسيتي، و دونك تيوقع عليهم طلب بزاف. فلهذا قررت غادي ندير ان موديل دو كالندريي. هاد لو موديل دو كالندريي هو هذا، داكوغ. دونك فيه هاد الكرياسيون دو لوغو، فيه هاد لو كوب، فيه هاد لو ديزاين ديال هاد لي زيماج كومون ليزا بريباري، بلس لو كالندريي اي لادريس تليفون، بلس لو تكست اون فورما 3D، اي هاد الشكل ديال لي زيماج هنا. دونك لا طاي ديال هاد الكالندريي درتهم فورما ا 4 بيزاج. دونك نتوكلوا على الله وغنمشيو نديرو فيشي نوفو دوكيمون. فوالا. دونك هنايا ناخدو فورما ا 4، هاي امبرسيون بغينا ناخدو هنايا امبرسيون فورما ا 4. دونك ا 4 بيزاج en centimètres. Et le fond perdu غنديرو 0,3 centimètres. Ok. وهنايا il faut choisir le mode colorimétrique اللي هو en CMGN, puisque c'est un document destiné à l'impression. غادي نديروه en mode CMGN avec la haute résolution اللي هي 300 pixels par pouce. دونك نتوكلوا على الله. بسم الله الرحمن الرحيم. فوالا، هو هذا لو موديل ديالنا اللي غادي نخدمو عليه. دونك بالنسبه لو فون تلاحظوا كاين عندي واحد لو فون كي اون ديغرادي بين لو بلو و لورانج، داكوغ. الوغ هاد لو تيب دو ديغرادي راه موجود عندنا في لا بيبليوتيك، بحيث اننا ماشي ضروري نمشي نوجد انا هذيك لو ديغرادي. دي فوا تلقاو دون لا بيبليوتيك ديال إليستراتور ان ديغرادي اللي هو دو بون كاليتي وموجد فاسيل باش نستعملوه. دونك اول حاجه ناخذ ان ريكتانغل ونتراسيو لو ريكتانغل من لو فون بيردو اللي هو اون تري روج كوم سا. فوالا، ونحيدو ليه لو كونتور ونديرو لو فون اون بروميير بلان. نمشيو لباليت نيونسي. ملي تمشيو لباليت نيونسي اللي هي هادي، تلقاو هادي هي لا بيبليوتيك ديال باليت نيونسي، داكوغ. هنايا قراو معايا منيو بيبليوتيك دو نيونس. ملي تنكليكي عليها تلقى هنايا ديغرادي دو كولور. كاين بليزيور تيب دو ديغرادي، حنا ناخدو لو موديل سيال. دونك لا لاحظتو معايا لي زيكون هنا عطاهم لي بيتي طاي، غادي نمشيو لهنا ننزلو هنايا افيشاج غروند فينيت. فوالا، ونكبرو لو موديل ديالنا. الوغ انا الموديل اللي خدمت عليه جو كوا هو هذا، ودرت ومن بعد هنايا نحطو هادي هنايا ولا نسدوها كومبليتمون. ها هو لو تيب دو ديغرادي، ها هو عطاه ليا هنايا. ومن بعد نمشيو ناخدو لوتي ديغرادي بور شونجي لو سونس ديالو اون دياغونال كوم سا، داكوغ. سوا دونك هنايا عندي من البلو من الفوق للتحت، ولا تنكليكي على بوطون انفيرسي لي كولور بحال هاد الشكل هكذا، داكوغ. يمكن لي ندير كونترول موان ونحاول باش نضوي شويه لانتيريور ديالو. ندير كوم سا ان كليك غليسي ونهبط حتى لتحت بحال هكذا اون دياغونال. فوالا، انا حاولت ناخد لي كولور شويه فيغ ليكستيريور باش يعطيني ليكليراج فيغ لانتيريور. دونك اون فوا وجدت هاد لو فون غادي ندير كونترول 2. كونترول 2 سي بور فيكسي هاد لوبجي ما يبقاش يديبلاصا، باش يخليني نخدم ترونكيلمون. دوزيامون غنمشيو نبريباريو هاد لو لوغو ديالنا. كومون اون بريباري هاد لو لوغو؟ هانتوما تشوفو معايا. خديت لوتي بلوم، درت لي كولور با ديفو وحيدت لهم لو فون، خليت غير لو كونتور، داكوغ. غنجيو لهنايا نزوميو على هاد لوندروا، غندير ان كليك ونزيد شويه وندير واحد طونجونط بحال هكذا.
عاوتاني هنايا تنتقدم على لو موديل ديالي ونعاود ندير هاد كليك غليسي هاكا. فوالا دونك هنايا راه درنا اون ديغادي بين لو بلو و لو بلون و لو روج. داكوغ دونك غنمشيو لهنايا وغادي نمشيو نديرو ليه واحد ليفي اللي كاين موجود عندي في لا بيبليوتيك دو فورم. غنمشيو لفونيتر بيبليوتيك دو فورم artistique effilage. فوالا دونك غنكليك على افيلاج تعطيني بحال هاد الديزاين هذا. داكوغ سوا نخليه في هاد لاطاي ديال الكونتور ديالي اللي هي 1 يمكن لي نزيد في لاطاي ديالو تولي 2 تولي شويه لو غرون طاي. دونك غنخليوه في 1 سي تري تري بيان كوم سا. ومن بعد هنايا اون فا لو كولوريي اون ديغرادي بين le bleu, le blanc et le rouge, comme ça. Alors, باش نكولوريه خاصني ضروري نديكومبوزيه لأن دابا حاليا هو عبارة عن كونتور. أنا بغيتو دي فون رومبلي. دونك باش يولي دي فون رومبلي غنمشيو نديرو أوبجي ديكومبوزي لاسبي. فوالا دابا عاد ولاو ليبر مع بعضياتهم. نمشي لهنايا الباليت ديغرادي نكليك على ديغرادي عطيلي بحال هكذا وهنا ندير دوبل كليك. هنا ندير باش ناخد هاد لو بلو. داكوغ و في لو سونتر هنايا غنزيد لا كولور في البلون وهنايا غندير لا كولور في لو روج بحال هكا. وهنايا هاد لي بوتي لي زونج يساعدوني باش نجمع هادوك لي كولور ديالي بحال هادشكل هكا. هاتيو تنجمع وهاد لو بلون كي نديبلاسيه شويه للفوق هنايا. ابخي غنسد هاد لا باليت غنسيليكسيوني هاد لوبجي ديالي ندير ليه بوطون دروات ترانسفورماسيون هنايا ميغوار. الوغ ملي تندير ترانسفورماسيون ميغوار بغيتها في هاد الكوتي ملي ندير ابيرسي عواتي انفيرسي ليا مي انا بغيت نكوبي عليه و تنزيد كوبي. فوالا واش عطيني بحال الشكل هكا. دونك فوالا هو لو لوغو ديالنا بريباري. سي ان تيب ان لوغو تري تري سبيسيال دونك ما تلقاش موجود في حتى شي زوندروا. دونك في هاد الحاله هنايا نزيدو له لو تكست. بالنسبه لو تكست هنايا كاين بوب هادي غندير ديسوسيي. فوالا بحال هكذا بوب هادي كوبيها ونجي لهنايا نكوليها كونترول في. فوالا دونك لا بوليس اللي استعملت هنايا سي هنايا بروش سكريبت ام تي ايطاليك. داكوغ نقص شويه من لاطاي هنا. فوالا دابا هنايا نمشيو نكتبو ديك لو مو نيميريزاسيون. هادي ناخدو لوتي تكست نجيو لهنا ونكتبو اي جو كليك دونك numérisation. فوالا الوغ نحاول نصغرها افيك شيفت باش ما ديفورماش ليا. نجيبها في هاد لوندروا ونمشي ندير ليها هنايا ميريال برو ندير ليها سيمي بولد ايطاليك ومن بعد نمشي ندير ليها ديفورماسيون ارك. فوالا كاين عندي هاد ليكون اللي عندي هنايا الا كليكيت عليها تعطيني لي ديفيرون تيب دو ديفورماسيون. داكوغ حنا ناخدو ارك ندير ابيرسو. الوغ مي انا نشونجي لو سونس ديال لانفليكسيون في لوطر كوتي في لوطر سونس. فوالا بحال هادشكل هكذا يجو فاليد صافي ونجيب لو مو ديالي اللي تابع هاد لي كوب اللي عندي هنايا. فوالا نسيليكسيوني كوم سا وناسوسيه بكونترول جي. فوالا باش يولي فورما واحد. نحطو اللوغو ديالنا هنايا في هاد لوندروا. بيان سور نخلي واحد تقريبا واحد 1 سنتيمتر ولا 1 سنتيمتر ودمي هنايا بو لو ديكوباج. داكوغ دونك نمشيو من هنا دابا نشوفو لو تكست سوسيتي. دونك هنايا نمشيو نحاولو باش من هذا دونك سوسيتي de production
production numérique. Donc هنايا لو تكست ديالي هو هذا غنكبرو بشيفت فوالا بحال هاد القياس هكذا société de production numérique. D'accord. Alors ندير لها كونترول اكس ونمشي نديرو الموديل ديالنا باش نديرو لها بحال لو تيب دو ديغرادي. فوالا الوغ نكوليها هنايا. داكور. هنايا غنمشي ندير لها بولد ايتاليك بحال هكذا. يمكن لي نزيد ليها في لا هوتور غندير افيشي لا باليت كاركتير كونترول تي. فوالا وهنايا في لا هوتور ديال لي كاركتير ديالي انا هي غنحاول نزيد فيها كاينه ليسي لا تاي ندير افيشي لي زوبسيون هيا ندير 45 44 نخليها في 44 مي لا هوتور ديال الكاركتير ديالي نمشي ندير تقريبا واحد 110. فوالا هي 110 خليها بحال هكا. الوغ دابا بغيت ندير فيها الديغرادي مثلا نبغي ندير هنايا ديغرادي لا باليت كاركتير نخلي وحده عندنا هنايا نحتاجوها ها هي. من نبغي ندير ديغرادي في لو تكست ديالي ما تيعطينيش لا ماء. داكوغ. الوغ هنايا خصني ضروري نفيكتوريزي لو تكست. اوكي نمشيو بعدا اولا نديرو لا كولوراسيون هنا قلنا في البلو بحال هذا. دونك ناخدو هنايا نديرو البلو وهنا البلون وهنايا لو روج. فوالا الوغ ملي تنكليكي على هادي ملي تنكليكي عليها ما تيعطينيش ديغرادي كولور فيها. اوكي دونك في هاد الحاله خصني نفيكتوريزي لو تكست. دونك نكليكي على بوطون دروا فيكتوريزي لو راكورسي ديالها سي كونترول شيفت او. ها ملي فيكتوريزيتو عاد عطاني الديغرادي دو كولور. مي لا فيكتوريزيتو واش ممكن ندير فيه لي شونجمون؟ نو امبوسيبل ندير فيه ان شونجمون باسكو لو تكست ما بقاش تكست ولا اون فورم دونك حيت ولا فيكتوريزي. داكوغ. دونك عفاكم ما نحاولوش نفيكتوريزيو لو تكست لان باش يمكن ليا الا بغيت نزيد فيه شي حاجه. شوف هو دابا هنايا شي باقي فيكتوريزي غندير كونترول زد. داكوغ. او عاد دابا ولا فورمات تكست يمكن ليا الا بغيت نزيد شي حرف في وسط منه. الوغ لا بغيت نفيكتوريزي في هاد الحاله عندي لا باليت اسبي غنسيليكسيوني اولا نمشي نحيد ليه لا كولور هادي نحيد ليه لا كولور با د كولور ونمشيو لا باليت اسبي ونمشيو لهنايا ونديرو اجوتي ان نوفو فون. دونك تنحيدو ديك لا كولور باش ما تبقاش ديرونجينا ومن بعد تنمشيو للباليت ديغرادي صافي اون اجوتي ان نوفو فون ومن بعد نمشيو للباليت ديغرادي ديالنا نكليك على الديغرادي وعطاني الديغرادي نمشي ندير لي كولور ديالي قلنا هنايا لو بلو وهنايا لو بلون وهنا لو روج بحال هكذا. ومن بعد ناخد لوتي ديغرادي ونهبط لوتي ديغرادي ونحاول نهبط على طول هاد الحرف ديالي. فوالا بحال هكا. داكوغ. نزومي شويه. فوالا ومن بعد يمكن ليا هنايا نجمع هذاك لو تري في البلون نرقو شويه على الانتيريور يمكن لي ديبلاسي لوندغوا ديالو فيغ لو كوم سا. دابا حتى لا تطلب مني نزيد فيه شي تكست واخا درت فيه ديغادي ما فيكتوريزيتوش دونك يمكن لي نجي لهنايا ونزيد شي حرف اللي بغيت. داكوغ. دونك ا ار et ainsi de suite. داكوغ. دونك هادي هي لا ميور ميثود باش نديرو ديغرادي د كولور ديالنا
le texte. ماشي ضروري نفيكتوريزي en utilisant bien sûr la palette aspect. D'accord. نمشيو لهنايا نحطو هاد لي زيماج. هاد لي زيماج حطيتهم avec des formes. هادوك لي فورم ابليكيت عليهم واحد ليفي غادي نشوفوه دابا. دونك نمشي اولا ناخد ان ريكتونغل، تراسي لو ريكتونغل ديالي بحال شكل هكذا، ندير فيه لي كولور اوني بحال هاد الشكل هكذا، نحيد لهم الكونتور با د كونتور. داكوغ نمشي نعطيهم نابورت كيل كولور عندي هنايا، فوالا، وندوبليكيها باش يبقى عندي لا ميم فورم. نو افون دو لا دوبليكي ندير بعدهم فيها ديك ليفي ديال هاد الشكل هادو اللي تيبانو هاد لي بوين هادو شويه بوينتو. دونك كومون جو لي في، غنزومي شويه باش نشوف، وهنايا غنمشيو ناخدو هاد ليفي هاهما هنايا، هذا اوتي كريستاليزاسيون. ديجا كنا درناه في واحد ليكزومبل، فوالا بحال هكا هكذا. جو كليك كوم سا كوم سا كوم سا، صافا. دونك باش يبقى عندي لو ميم موديل بحال هكا هكذا، كونترول موان، ناخد لا فليش نوار وندوبليكيه كوم سا، فوالا. دونك نمشي نامبورتي لي زيماج ديالي، ندير فيشي امبورتي، فوالا. المهم ناخدو نابورت كيل ايماج، ناخدو هادي وهادي، فوالا. دونك نحط هادي اي لوطخ ايماج، فوالا. دونك هاد لي دو زيماج نسيليكسيونهم بجوج بحال هكذا، وندير ليهم انكوربوري، ونصغرهم بشيفت و الت لي دو باش يصغرو قد، فوالا. دونك وهنايا غنجيب لي زيماج ديالي، هادي نديرها هنايا وهادي نديرها هنايا. بطبيعة الحال باش نديرو ماسك ديكريتاج خص ضروري تكون لا فورم disposition premier plan, la forme au-dessus de l'image, disposition premier plan, voilà. Donc هنايا نحطو l'image ديالنا، غنسيليكسيونيهم، ندير بوطون 3 créer un masque d'écrétage بحال هكا هكذا. لا ميم جوج هنايا، لو راكورسي ديالها سي كونترول 7، فوالا. الوغ هنايا ليماج ديالي خصها تكبر شويه باش تعمر ليا لا فورم. غنسيليكسيوني ليماج بهاد لوبسيون هادي، ها هي موديفي لو كونتوني، ها هو، ونحاول نكبرها شويه افيك شيفت، فوالا. داكوغ. دونك افيك شيفت باش كوم سا تاخد لا فورم، فوالا. دونك ندوزو لوطخ ايماج، modifier le contenu. هي l'image qui a été sélectionnée d'abord، نكبر شويه هكذا وهكذا، ونكبر من هاد الكوطي عاوتاني، فوالا. سي بون. الوغ دابا باش نبينهم شويه اكثر ونعطيهم واحد الجماليه، دونك غادي نمشي نزيد ليهم واحد الكونتور. دونك غنسيليكسيوني لي دو زيماج ديالي بحال هاد الطريقه هكذا، وندير لو كونتور ديالي اون بروميير بلون، نمشي نعطيهم لا كولور هاد لورانج فونسي بحال هكذا، ونمشي نزيد ليهم نخليهم في هاد لاطاي ديال لو كونتور ديالي هنايا، يلا 1 2 يجيو غليظين بزاف، دونك غير 1، ونمشي نزيد لهم لومبر بوطي. فين كاين لومبر بوطي نمشي مني افي سبيسيال لومبر بوطي، ندير ابيرسو، وهنايا نديرها 0.05 سنتيمتر، يجي فاليد افيك اوكي، فوالا. بالنسبه هاد لي 3 زيماج اللي عندي في هاد لو كوب هذا، من بعد ندوزو للكالندريي، خلينا غير الكالندريي. هاد لو كوب كيفاش كومون جو لي بريباري. دونك هنايا غنمشي ناخد ان كاري، نطراسي لو كاري ديالي بحال هكذا، فوالا ها هو، اوكي. وهنايا هاد لو كاري نعطيه واحد لا كولور كيلكونك بحال هادي، بحال هاد لا كولور. غنمشي ندير له لا 3 دي افي 3 دي اكستروزيون بيزوتاج، فوالا. غنديرو ابيرسو ديالنا، ها لو كوب ديالنا.
مي لا بروفوندور ديالو ناقصه. نمشي نزيد هنايا نطلع بلي فلاش ديريكسيونيل كوم سا. فوالا تنشوف الشكل ديالو. يمكن لي هنايا لا دخلت في هاد لو كاري بلو يمكن لي ندور لو كوب كله. داكوغ. وهنايا لا بغيت ندور غير هاد لاكس هذا او بيان هاد لاكس. داكوغ على حسب لو بيزوان ديالي. دونك انا تنشوف دابا انني باش يبان ليا لي زيماج كاملين هاد الجهه خصها تبان وهاد الجهه خصها تبان وهاد الجهه خصها تبان. فوالا دونك هادي وهادي وهادي. دونك هنايا جو فاليد. الوغ بالنسبه لي زيماج ديالي نمشي نامبورتيهم 3 زيماج. غندير فيشي امبورتي. غنسيليكسيوني هادي باغ اكزومبل و كونترول هادي وهادي. داكوغ 3 زيماج امبورتي. غنطلقهم هنايا الاولى الثانيه الثالثه. دونك 3 زيماج حيت عندي 3 فاس غنعمرهم بلي زيماج. اولا غنسيليكسيونيهم بثلاثه بحال هكذا وندير لهم ان كومبوري بثلاثه وندير شيفت ونصغرهم. فوالا ها هما لي 3 زيماج ديالي. الوغ باش يمكن ليا نديرهم في هاد لو كوب ديالي هنايا ضروري خصني ندخلهم في الباليت سامبول. باليت سامبول اللي هي هادي. ها هي باليت سامبول. غنغليسي لا بروميير ايماج وغادي نديرها افيك اوبسيون غرافيك. يمكن لي نسميها ايماج 1 باغ اكزومبل. ايماج 1 داكوغ. نسوبريميها. هاهي دابا عندي هنايا. عاود نغليسي هادي نسميها ايماج 2 avec l'option graphique, c'est-à-dire le type c'est le format graphique. Supprimer هادي وهاد l'image image 3 image 3. donc بطبيعة الحال غنديرو لو تيب ديكسبلوطاسيون ديالها. هاد الاكسبلوطاسيون تكون غرافيك. فوالا ونسوبريميو هادي. اوكي غادي نمشيو نرجعو لو كوب. مي هنا نوريكم واحد لا ميثود ماشي ضروري بلا بغينا نرجعو لو كوب اولا لوبسيون 3 دي حيت كاينين اللي تيدير هكذا وتيمشي تيدير افي 3 دي اكسترازيون بيزوتاج. هنا تيخرج لي هذا الميساج يقول لك هاد لو كوب ديجا اون ابليكي عليه لا 3 دي. عاود ابليكيناها يقدر يخسروا لينا وما يخليهش الديزاين ديالو. دونك هنا لا غنمشيو لباليت اسبي. باليت اسبي وتلقاو ها هي اكسترازيون بيزوتاج 3 دي. تنكليكي عليها باش ندخل ندير لي موديف انوفو. داكوغ. وهنايا غنمشيو للبلاكاج. الوغ بلاكاج ملي تمشيو للبلاكاج تلقاو هادوك لي زيليمون ديالي اللي حطيتهم في الباليت سامبول هما عندي هنايا. ها هما ونفتحهم. ها هما ايماج 1 باغ اكزومبل. مي قبل ما نحطهم لو كوب نورمالمون تيكونوا فيه 6 ديال لي فاسيت. دونك هادي اللي هي كادغي بلو روج راه هي اللي حاليا باينه هنا. داكوغ. دونك غادي ولا هانتوما ديبلاسيتو هكذا هكذا. هادي سي لا فاس ديغيير غادي تتبان سومبر وهادي لا فاس حتى هي ديغيير تتبان سومبر. هادي لا فاس دون با تتبان سومبر. مي لي فاس اللي عاطين للقدام تيبانو ضاويين. هادي في لو. داكوغ. غنمشيو لهنايا ناخدو هاد ليماج وندير عليها اجوستي باش تخليها في لاكاز كامله. ونعاود ندوز لوطخ فاس هاد القداميه وناخد ليماج 2 وندير عليها اجوستي. داكوغ. ونعاود ناخد هاد لافاس اللي تابعها. دونك نمشي هاديك ماشي هادي. فوالا هادي وندير ليماج 3 ون اجوستيها. داكوغ. سوا نخليوها في هاد البوزيسيون ولا يمكن لي نانفيرسيها ندير لها لا روتاسيون بحال هادشكل هكا. فوالا باش تبان بحال هادشكل هكذا. اي جو فاليد افيك اوكي. اوكي فوالا. دونك هنا لو كوب ديالنا جو كوا عطينا له واحد لون بوطي. دونك هنايا غنمشيو لافي سبيسيال
امبورتي ابيرسي يعطينا واحد لامبر باش نزينو له الشكل ديالو ونفاليديو بأوكي. داكوغ. بالنسبة لو كالندريي هنا ندخلو للكالندريي. الوغ الكالندريي نشوفو لا طاي ديال هاد لو ريكتونغل اللي غنحطو فيه هاد الكالندريي. دونك لا طاي ديالو غنمشيو كونترول شيفت اف 9 pour afficher هاد لا باليت ترانسفورماسيون باثفايندر و الينيومون. الوغ ترانسفورماسيون تنشوف بان لا طاي ديالو فيه تقريبا 5.2 على 3.8. دونك 5.2 على 3.8 هذا هو الريكتونغل اللي غنخدمو عليه. 5.2 3.8 اوكي. غنجيو لهنايا ناخدو لو ريكتونغل ديالنا ونكليكي كوم سا او سونتر. دونك 5.2 على 3.8 et je valide avec OK. Voilà. Alors هنايا درنا له لا كولوراسيون في البلو سيل. البلو سيل تقريبا نشوف يكون شويه فاتح بحال هكذا. البلو سيل بحال هكذا. دونك هادي ديال لا 3 دي الا جيت بغيت نصغرها شويه في لاطاي ديالها تقدر تخسر لي. لاحظوا معايا شي خسر الديزاين ديالها. الوغ لا بغيتها ما تخسرش لي. هادي المسألة ضروري حتى هي نبينها لكم لأن من بعد تنبغيو نصغرو في لاطاي ديال هاد 3 دي وتتخسر لينا لومبلاسمون ديال لي زيماجينال. دونك شنو خصنا نديرو غندوبليكيها باش بوغ غاردي ليفي ديال 3 دي. غادي نمشي نفتح لا باليت اسبي. ها هو هادي تيبان فيها لا باليت لاسبي ديال 3 دي وهادي حتى هي كذلك. الوغ هنايا غادي نمشي ندير باش نمكن نصغر ليها لاطاي جو دوا اوبليغاتوارمون ندير لها اوبجي ديكومبوزي لاسبي. لاحظتيو مشى ليفي ديال 3 دي يمكن لي دابا نصغرها ما غاديش تخسر. داكوغ مي افون دو فير سا il faut la dupliquer ونغارديو وحده فيها ليفي ديال 3 دي. ربما نبغيو نبدلو شي ايماج ولا شي هاد لي زيماج بغينا نبدلو شي وحده منهم. دونك في هاد الحاله نخلي اون فورم اون اوبسيون 3 دي وهادي هي جو لي ديكومبوزي وعاد صغرت ليها في لاطاي. دونك هنايا لو ريكتونغل ديالي هو هذا. غنمشي ندير لي غنشوف اولا واش هاد العبارات واش مزيانه. غندير الت ودوبليكي اي كونترول دي. داكوغ دونك هنايا و الت. دونك نورمالمون خصها تجيني على الانتيريور على حسب الموديل ديالنا. دونك نتوما تلاحظوا معايا سني دونك 4 موا 4 موا 4 موا. دونك نجيو لهنايا نعاود نسوبريمي هادو. غادي ندفع حتى هي شويه هكذا ونجيب هادي هكذا. داكوغ وندير الت اي كونترول دي. فوالا ومن بعد الت. دونك اولا نشوف لو موديل ديالي واش يجي مناسب. اي كونترول دي سي بون. الوغ دابا غنسوبريميو هادشي غنمشيو نخدمو لو موا جونفي وعلى اساسو غادي نتبازاو في لا كرياسيون ديال لي زوطخ موا. داكوغ نتوما تلاحظوا معايا سي فاسيل سي لا كرياسيون ديال الكالندريي. نورمالمون او ليو باش نسيزيو لي موا كاملين اون فا سيزير جوست هذاك لو موا جونفي وعن طريقو غادي نقادو لي زوطخ موا فاسيلمون رابيدمون. داكوغ هنايا غنمشي نديرلو واحد ليور انترن. ندير افي سبيسيال ليور انترن. هنايا ابيرسو يعطيني بحال هاد الديزاين هكذا. دونك 5508 افيك لا كولاسيون في البلون اي جو فاليد. اوكي ومن بعد نمشيو نديرو الكالندريي ديالنا. نمشي ناخد هنا الكالندريي تلقاو نورمالمون مع هاد لو تري. هنايا انفيكسي هادي نفيكسيها كونترول 2 باش كوم سا نخدم ترونكيلمون وناخد لا غري ديالي اي جو كليك. هنايا لاحظوا معايا نطراسي. فوالا طراسي لا غري ديالي بحال هادشكل هكذا. نورمالمون عندي 7 جوغ 1 2 3 4 5 6 7 سي بون. وهنايا خص يكون عندي 8 لي رونجي
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. C'est bon. Voilà. Alors, هنايا بغيت ندير لكم الانتباه ديالكم بحيث انني الا بغيت لاغري تنطراسيها بغيت نزيد فيها في لي كولون. لا فليش ديريكسيوني فيغ لا droite تزيدني لي كولون، ولا فليش ديريكسيوني فيغ لا غوش تنقص من لي كولون، ولا فليش ديريكسيوني فيغ لو هو تزيدني لي رونجي، ولا فليش ديريكسيوني فيغ لو با تنقص من لي رونجي. D'accord? Et je supprime. Donc هنايا ou bien je clique au centre تعطيني هاد la boîte de dialogue وندير هنايا le nombre ديال les rangées et les colonnes. OK? Donc هنايا خدينا le modèle ديالنا ها هو لا غري ديالنا ها هي، مي لا غري ديالنا لاحظتوا ما كانش تبان باسكو ما درت ليها حتى شي كولور. ندير لها لي كولور بار ديفو ونحيد ليها لو فون ونخلي لو كونتور. لو كونتور لاحظتوا جا لاطاي ديالو عريضه بزاف. غنمشي ندير هنايا في لاطاي ديال لو كونتور نديرو غير 0.25. جو بريفير كوم سا يكون تري فين ما يكونش عريض بزاف باش يبان الديزاين ديالو مزيان. داكور. الوغ هنايا غنحتاج نزومي شويه على هادي باش ندير جونفي، وهنايا لي جور، وهنا هذا. دونك هنا لاندي ماردي وهنا لي دات. اوكي. اولا هاد لا بارتي خصني نفيزيونيها. جو دوا فيزيوني لا بروميير رونجي. دونك باش نفيزيونيها نمشي ناخذ واحد لوتي عندي هنايا، ها هو هنايا اوتي كونسيبتور دو فورم. اوتي كونسيبتور دو فورم ملي تنكليكي عليه لاحظوا معايا تيدير لي واحد لا سيليكسيون. دونك هنايا تنكليكي تنبقى غادي نجليسي كوم سا و تيفيزيوني لي هاد لا بارتي هادي. داكور. الوغ دابا انايا احتاجيت هادي هي اللي نكتب فيها جونفي. الوغ انا احتاجيت انني نكولوريهم. باش نكولوريهم غنخليهم سيليكسيوني ونمشي ناخذ لوطر اوتي ها هو اوتي بو دو بانتور ديناميك. لاحظتوا شو كيبان ولا لو كادراج ديالو بلو روج صافي دير الي سيليكسيوني. نمشي لهنايا وناخذ هاد لو غري. فوالا هاو كولورياه ليا بهاد لو غري، وهنايا نمشي ناخذ هاد لا كولور فيرت وندير ان كليك غليسي كوم سا. هذا بالنسبه لديمونش باغ اكزومبل. الا كانت عندي شي جور فيري بغينا بريسيزيوه يمكن ليا ندير هنايا باغ اكزومبل بهاد لا كولور. هذا فيري باغ اكزومبل، هذا فيري. لاحظتوا كيفاش نكولوريهم فاسيلمون و رابيدمون. دونك جانيل. دونك هنايا درنا بالنسبه هنا باش نكتبو جونفي نمشي ناخذ لوتي تكست. داكور. جو كليك وهنايا نصغر شويه ونكتبو جونفي. جونفي ونصغرها افيك شيفت الت. فوالا. بيان سور لو شوا دو بوليس يمكن لكم تنزلو شي بوليس تكون زوينه الديزاين ديالها. دونك هنايا انا درت ميرياد برو. لا يمكن لينا نديرو مونوتيب باغ اكزومبل مونوتيب كورسيفا ها هي. فوالا تعطيني واحد لا بوليس شويه الديزاين ديالها زوين. او بيان يمكن لينا ناخدو لوسيدا لوسيدا كاليغرافيك. فوالا جو بريفير هادي نجمعها شويه في هاد لوندروا. فوالا. دونك سي جونفي لوسيدا كاليغرافيك حتى هي من لي بوليس اللي تعتبروا اللي تيستعملوا بزاف. اوكي. دابا هنايا نمشي نحطو لي شيفر. الوغ اولا نمشي ناخدو لوتي تكست ونجي هنايا جو في تراسي من هاد لا زون حتى لوطر زون هنايا. فوالا. اولا قبل ما نتراسيها غنحاولو نفتحو لا باليت كاركتير ها هي ونديرو غير نيسياليزي هاد باليت كاركتير. نورمالمون نزيد هادي هنايا شوف كاين دي فالور كبار راحتي و 44 وداكشي. الوغ قبل ما نحط لا زون دو تكست ديالي نمشي ندير غير نيسياليزي لو بانو وتعطيني واحد ميرياد برو بار ديفو ريغولار اي 12. هنايا 12 غنمشي ندير 8
باسكو هنايا لي زون ديال لو تكست ديالي صغار. داكوغ، وهنايا نمشي ندير باغ اكزومبل 90 ولا لارجور 90 ديال لو تكست ديالنا. اوكي، دونك نخليها وعاد ناخدو لوتي تكست ونطراسي. فوالا، دونك دابا هاهو عطاني لي زيلمون ديالي. الوغ هنايا بالنسبه لو تكست ديالنا نحاول نحيد هاد لو تكست، هذا سي لو تكست رومبلي باغ ديفو. فوالا، وغادي نمشي نحاول نقسم هاد لا زون سوبريمات كومبليتمون، كونترول زد. الوغ نخليوها ومن بعد حتى نقسمها نورمالمون. ومن بعد نمشيو ناخدو هنايا، نمشيو منيو تكست، اوبسيون دو تكست كابتيف. داكوغ، وغنديرو aperçu و اون فا ديفيزي هذا لي رونجي sur 7. وهنايا لا غوتيا نديروها في 0 ولي كولون تا هما sur 7 جور. فوالا، ولا غوتيير ها هي 0 et je valide. alors دابا هنا نخويو هاد لي زون، نعاود نخويو هاد. فوالا، دونك نتحطو عندنا هنايا، ندخلو لداخل هنا ناخدو لوتي تكست. فوالا، وهنايا نديرو ماجيسكول ونديرو لاندي. طابيلاسيون باش نزيد هنايا ندير ماردي، طابيلاسيون ميركودي، طابيلاسيون جودي، طابيلاسيون فوندردي، طابيلاسيون سامدي اي طابيلاسيون ديمونش. نزيدو لي جور دابا، نمشيو لهنايا نديرو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 et 30 et 31. فوالا، دونك هنايا لو تكست ديالنا هو هذا. نقدر نزيد شويه في لاطاي نشوف. فوالا، درت 9. وهنايا بالنسبه لو تكست هو تيبان ليا اليني اغوش. غنمشيو لهنايا نفتحو باليت باراغراف هادي، لاحظوا معايا غنخدمو بهادي. انا حتى هي نخرجها باش تشوفوها معايا مزيان. دونك نجي لهنايا نسيليكسيوني لا زون ديالي، وهنا جو في بوسي لو تكست باش يجيني في لو سونتر ديال هذا لا غري ديالي. نجي لهنايا نحطيو فوالا بحال شكل هكذا يعني بيان. ولكن لاحظوا معايا بان لو تكست جاني اليني فيغ لو. نمشيو لهنايا نفتحو التكست، اوبسيون دو تكست كابتيف هنايا، وهنا نمشيو ناخدو انترلين aperçu. فوالا، هبطو ليا في الانترلين. نورمالمون يمكن لينا نديرو هنايا اوتور دو لا زون تجيني شويه طالع، ولكن انترلين هي تجيبني مزيانه في لا زون ديالها. داكوغ، ونجي لهنايا جو فاليد. الوغ بالنسبه هنا لي جور غادي نديرهم اولا اون بولد، لا سيمي بولد ايطاليك شويه باش ما يجيوش هذا، وندير لهم في لا كولوراسيون ديالهم في لو روج باغ اكزومبل. فوالا، سي بون. الوغ هاو دابا لي زيليمون ديالنا ديال لو موا هما كاملين. هادو ردهم هنايا، خليهم حدايا هنايا تاجهم. داكوغ، الوغ دابا غادي نمشي ليبيري هادشي باسكو هاديك لو فون راه الي فيكسي. شنو غادي ندير؟ كونترول الت 2 بور ليبيري، ونعاود نفيكسي داكشي اللي بغيتو يبقاو مفيكسين. كونترول 2 هي، وهاد لو كوب هذا كونترول 2. الوغ هنايا غنسيليكسيونو هادو. دونك وجدت لو موا د جونفي
وعلى نهجو غادي ندير لي زوطخ موا بلا ما نعاود نسيزيهم. الوغ كونترول دي ونعاود نسيليكسيوني هادو كونترول دي فوالا بحال الشكل هكذا ونخلي فين ندير لادريس او تليفون سوا هنا ولا دونك بويسكو لادريس او تليفون نديروها في لو كوان دونك نديروها هكذا غنسيليكسيوني هادو ونربطهم شويه هكذا نربطهم فيغ لو با مازال عندي اتساع شويه ونزيد شويه لهاد الجهه فوالا سي بون لادريس غنديروه هنايا ولو كوب ديالنا بغينا نكبروه ونعاودو نكبروه شويه. الوغ دونك قلنا جونفي. الوغ بالنسبه للكالندري ديالنا الوغ الا جينا نشوفو لو موا جونفي ها هو حدانا الكالندريي. الوغ جونفي il commence le mercredi و تيسالي لو 31. اوكي دونك انا باش نديبلاسي هاد لي زيليمون ديالي غندخل هنايا الكورسور ديالي ونزيد بالطابيلاسيون ميركودي هما كلهم تيديبلاصاو هاو ميركودي ها 31 جات هنايا. الوغ انا تندير واحد لا لين تنخليها زايده غنقول لكم لا ريزون علاش. دونك هذا سالا فوندردي سامدي دونك هنا فيفريي دونك فيفريي وغنجي لهنايا وندير هذا في سامدي وفيه 29 جور فوالا تنسوبريميهم وبقى ليا مارس نديرو مارس ها هو مارس نعطيو هنا دونك هنا تيبقى ليا غير هادو تنديبلاسيهم نمشيو نتاكدو هنايا ها هو مارس دونك لو بروميي جات بديمونش ولو 31 و تيسالي بلو 31. اوكي هاداك الشيء علاش انا تنخلي واحد لاكاز زايده باش يلقى الا كانت عندي اون جورني واحد لو موا تيبدا بديمونش نزيدو لي شيفر باش نزيدو بالطابيلاسيون فوالا وها هي 31 لقات لاكاز ديالها فين تهبط. دونك هذا افريل اي انسي دو سويت كوم سا وانتوما غاديين وتتقادو. دونك افريل نعاود نقاد لو التكست ديالي بحال هكذا نمشي نشوف لو موا ديال لو موا 4 فوالا لو بروميي جات ميركودي ها هي ميركودي تسالي بلو 30 ولي يسالي بلو 30 نسوبريميها نحطيو ما تنعاودش نسيزي لي زوطخ موا تندير جوست غير دي شونجمون. دونك هنايا سي ماي ونسونطريها بطبيعة الحال هكذا بلاش بحال هكذا. هنايا بالنسبة لي ماي عاوتاني لا ميم شوز حتى هو كومونس لو فوندردي يسالي بلو 31 فوالا طابيلاسيون يسالي لو 31 مزيان. حنا في لو موا جوان دونك هنايا جوان دونك هذا فوالا وهنايا لو موا جوان بطبيعة الحال راه هنايا بادي بلاندي يسالي لو 30. اوكي دونك lundi c'est le 30. Voilà, juin, juillet. Donc on a déplacé juillet هادي هكذا. دونك بالنسبة لجويي حتى هو لا ميم شوز نبقاو دابا حنا غادي تنزيدو ميركودي يسالي لو 31. ميركودي يسالي لو 31 مزيان. دونك هنايا اوت دونك هنا هادي بالنسبة للدات هادو كلهم غنكوبيهم كونترول سي بلا ما نعاود نسيزيهم نديرهم هنا
à l'endroit, CTRL V. Voilà. نكملو هنايا. Donc out, U avec chapeau. Voilà. Donc بالنسبة للموا ديال août, le premier samedi, c'est le 31. Premier samedi. 31, مزيان. Et septembre. Septembre. Voilà. Au septembre, هنايا قلنا le premier, il s'allie le 30, premier mardi. نحيدو هادي. Voilà. Octobre. Octobre هنايا. دونك بالنسبة للموا ديال أكتوبر غنمشيو نشوفو تأكدو دائما. دونك أكتوبر لو بروميي جات جودي سالي لو 31. بروميي جات جودي. ديبلاصيت شي حاجة هنايا. هاهي خدت هاد البلاصة. Je l'ai touché. سالي لو 31. Jeudi, c'est le 31. Octobre, novembre. Donc novembre. Novembre, le premier dimanche, c'est le 30. Voilà. شيء فإذا ديال هذيك لاكاز التحتانية غتنفع لنا ضروري. Et décembre. Donc décembre. Donc le premier mardi, c'est le 31 décembre. D'accord? Décembre. mardi, c'est le 31. شي اللي قلنا ياك تأكد. Voilà. Décembre, premier mardi. Voilà, c'est le 31. Voilà. Voilà donc نتوما شفتيو معايا ديزاين ديال الكالندريي فاسيل رابيد. غندير ليبيري شويه هادو كونترول الت 2 ليبيري. دونك هاد لو كوب ديالي ندخلو شويه نحيدو من بلاصه هنا باسكو سي لو ديكوباج كوم سا باش ما يتقطعش لينا شي حاجه من لي زيماج ديالنا. لا ميم شوز بالنسبه لهاد لي زيماج نفيكسي لو فون. لاحظتو لو فون وصلتو حتى هادو نديبلاسي هاد لي زيماج نهبطهم شويه و لو تكست ديالنا ها هو. يمكن ليا نعرضو شويه سي لو نون ديال لا سوسيتي نعطيو واحد لامبورطونس واللوغو ديالنا ها هو هاد لونطوا بحال هادشكل هكذا. وهادي تنخليوها عندنا هنايا ومن بعد تمشي الا بغيت نسجلو غندير فيشي اونجستري سو. هنايا ندير كالندريي 2020 كالندريي 2020 ونخليه فورما اي فورما الستراتور. داكوغ. دونك نجي لهنايا وندير اونجستري. فوالا الستراتور سي سي. دونك هنا تنخلي هادو لي زيليمون باغ ديفو. جو فاليد. ou bien je l'enregistre en format PDF là que بغيت نصيفطو للكليون باسكو لو كليون نورمالمون ميمكنليش نصيفط واحد لو طرافاي فورما اي هو ما اصليش اصلا لي لوجيسيال. دونك غندير اونجستري سو وهنايا تنزلو لوبسيون
PDF. Ah, PDF, calendrier 2020. D'accord? Et je valide. عاد يمكن لي نصيفطو لو كليون. هنايا نديرو qualité supérieure وهنا لاكروبات غنديرو لاكروبات 8. داكوغ. دونك هنايا الا كان لو فيشي ثقيل بزاف راه تنديكوشيو هادي، الا كان لو فيشي خفيف يمكن لي نخليها بور كونسيرفي لي كالك اي جو فاليد افيك اوكي. فوالا. دونك هنايا الا مشينا للطرافاي نشوفو فورما بي دي اف. شويه ما فيهش لي زيماج بزاف، ماشي ثقيل بزاف. هنايا شحال لو بوا ديالو فيه 12.5 ميغا. فوالا. هنا كندير له هنا واحد المود باس. وهذا سي لو موديل اللي خدمنا بحالو. نسينا الكالندريي مازال ما درناهاش. اما هنايا ها هو لو فيشي. دونك نمشيو نكتبو ديك 2020 هنايا. ها هو سي بون. الوغ نرجعو لو موديل ديالنا وهنا نكتبو 2020. الوغ هنا نكتبو 2020. شنو غنديرو؟ غناخدو لوتي دو تكست هذا باش نكتبو فيرتيكالمون. نجي لهنايا جو كليك ونكتب 2020. فوالا. ونكبرها شويه على هاد لوندروا، على هاد البوزيسيون بحال هكذا. نعطيها لا كولوراسيون في الروج، هاد الروج هذا، ونديرو ليها لو كونتور فهاد لورانج باغ اكزومبل بحال هكذا. ونمشيو هنايا ونمشيو ناخدو كالندريي. فوالا. الوغ كالندريي نديروها ماجيسكول. كالندريي. الوغ كالندريي نديروها بلا كولوراسيون هنايا لو بلو، هاد لو بلو هذا، وندير لها لا روتاسيون. باردون. نجي من هنايا اوتي روتاسيون. فوالا اي شيفت. فوالا. نجيب عندي لهنايا ونصغرها شويه. شوفوا واش بغا يعطينا 3 دي. دونك فوالا. هو دابا عاد كمل لونجسترومون، لو روندو 3 دي ديالنا. و دونك تنتمنى يكون الدرس ديالي واضح ومفهوم. الا كانت شي حاجه اللي ما مفهوماش عافاكم صيفطوا ليا في صندوق الوصف وانا نحاول نجاوبكم ونشرح لكم في دروس واحد اخرين ان شاء الله. دونك تنشكركم على حسن التتبع ديالكم، وتنتمنى انكم تكونوا parmi لي زابوني ديالي وتكليكيو على هذاك زر الاشتراك، وبيان سور ديروا لينا ديك اللايك ديالكم ولي كومونتير ديالكم ما تبخلوش علينا بهم. وشكرا وتبارك الله عليكم، والى الدرس القادم ان شاء الله.